من سنة 1982 بدأت شركة إعمار العمل في مجال حفر الآبار ومكملين، ومع مرور السنين كونت إعمار اسم كبير في المجال. لكن مع التطور الكبير اللي بيعيشه العالم وظهور الطاقة الشمسية وكثرة التساؤلات من العملاء، فقررنا نكون عند حسن ظن عملائنا. وفي الوقت ده قررت إعمار إنها توفر مكونات نظام الطاقة الشمسية. وبطبيعة الحال الشركة دايما بتجيب الأفضل، وده علشان ما تفقدش مكانتها في السوق المصري والشرق الأوسط ككل. فقررت الشركة التعاون مع أفضل الماركات العالمية زي شركة ديلكسي اللي بتشتغل في مجال الانفرترات، وشركة جي اي سولار اللي بتشتغل في مجال ألواح الطاقة الشمسية. وفضل التعاون مستمر لحد ما أصبحت إعمار وكيل للشركة العالمية ديلكسي والموزع المعتمد في مصر لشركة جي اي سولار. ووفرت إعمار باقة من المهندسين ذوي الخبرات الكبيرة في المجال ده للرد على كل استفساراتكم. وكمان قدمنا أفضل خدمة وهي خدمة ما بعد البيع، ووفرنا كمان الصيانة الكاملة وجميع قطع الغيار المطلوبة. علشان كده لو عندك شركة بتشتغل في تركيب أنظمة الطاقة الشمسية وبتدور عن أفضل المكونات في السوق حفاظاً على ثقة عملائك وطبعاً بأقل الأسعار، يبقى لازم تتواصل مع إعمار. خليك في المضمون، خليك إعمار.